أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا اور نہ انا میں ہی عابدم عبادت کرنے والا ہوں ما جس کی عبدتم تم عبادت کرتے ہوں. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب امانت ضائع کر دی جائے تو قیامت کا انتظار کرو. صحیح البخاری حدیث نمبر 59.